المهم هي حطينا ال maximum. شوف، الدراري تقاتلوا حتى الدقيقة الاخريه، كنا باغيين نديوها. حنا فرقه اللي قويه، اللي كتعرفش كدير، كتسناك، كتسنى غير دير une erreur. هادشي اللي درنا في الاول الماتش، ضيعنا بزاف د اللعابه، حطوا le maximum. مزراوي كان مريض لعاب، غانم سايس تا هو شفتي خرج دغيا. بحال اللي دخلوا حطوا le maximum، ما عندي ما نقول. ملي كيحطوا ال maximum كنا نقدروا نسجلوا. dommage ما جاش هذا ال but باش يعاوننا، بحال ما كتبش. اللي مهم هي حطينا ال maximum. يسمحوا لنا المغاربه، كنا باغيين نجيبوهم في ال finale، بحال مرة اخرى ان شاء الله. لا، غنحطوا ال maximum، بحال ما غاديش تكون سهله. ملي كتحطي واحد le maximum بحال اللي حطيتي الماتش هذا، غنشوفوا الدراري اللي ما لعبوش حتى هما، نحطوا لهم الوقت ديالهم. واخا نبغيو نساليو troisième، mais غنردوا البال، عندنا بزاف les blessés. غنشوفوا. اللي مهم هي حطينا ال maximum. دابا ما غاديش نفكروا في هذا الماتش، دابا غنرتاحوا، غنشوفوا، غنجمعوا، غنقول لهم برافو للدراري parce que تقاتلوا، هادشي اللي كيهمني.